طبعا قبل بداية الفيديو اكو شخص حلفني على الانستغرام ودز لي هاي القصيدة وحلفني، قال لي لازم تقراها. قلت له انا ما عندي القاء، قال لي اتمنى تقراها وتوصل للجميع. القصيدة على لسان الطفل او الطفلين معصومة وحر، تقول شلون انطاج قلبك من شمرتيني، صغير انا خافا وانت تدريني، ما فكرت اخاف الماي بارد حيل وانت من الهوى بحضنك تدفيني، غشيتي ابوي بطلعتك بالبيت، ازور الكاظم الحجة توديني، بعدني صغير حيل بعيد عن الموت، بعدني صغير اني حيل بعيد عن الموت، كلمة ماما احبك فدوة سمعيني، معقولة الحنان انشال وقت الصار، وبلحظة غضب قمت وكرهتيني، معقولة الوقت خربان كلش حيل، من امي اخافا منه يحميني. طبعا انتشر قبل قليل خبر العثور على الطفلين حر ومعصومة اللي امهم شمرتهم من اعلى جسر بالنهر، وهذا الموضوع اللي صار له يومين يعني قالب العراق قلب، خاصة بالتواصل الاجتماعي. طبعا هذا الخبر غير صحيح، وانه اتصل احد الاشخاص بالاهل، اهل الطفل، وزالة الشرطة النهرية وفرق المنقذين وسباحين الاعظمية اللي ذكرناهم بالفيديو السابق يبحثون عنه، يعني عن شو اسمه، عن الطفلين. واحد الاشخاص راسلني على الانستغرام وطلب من عندي انه اكذب هذا الخبر. واقفة الساعة 3 الظهر، الجهال بعدهم الاثنين ملاقيهم، ترى كل الاشاعات الشرقية والصفحات كلها اللي نشرتها كذب. هاي اهل هناك، اهل الجهال وهاي العالم، ماكو ترى الجهال كذب، بعدهم ملاقيهم كله كذب. ايضا انتشر فيديو لهذا الغواص انه على اساس طلع الطفل هو غرقان. ايضا صفحة التقنية من اجل السلام كذبت هذا الخبر، كتبت عليه منشور مزيف، وهذا يعود المقطع لفيضانات اذربيجان او هيك المعلومة. ايضا تواصل مديرية نجدة بغداد من خلال فرقها المختصة البحث عن الطفلين اللي يعني امهم شمرتهم كما ذكرنا. وقالت وزارة بيان يعني ورد انه لحد الان اعداد او هذا الخبر اللي انتشر غلط، وما زال انه البحث جار. واللي وصل بمواقع التواصل الاجتماعي وانتشر انه على اساس لقوا للطفلين، هذا الخبر غير صحيح، والصورة اللي نشرت هي ما تعود لهم. وان وزارة الداخلية حريصة على يعني اطلاع على الراي العام عن تفاصيل هذا الحادث، وحال عم تم التوصل اليه اي معلومة جديدة راح نوافيكم خلال هاي القناة ونوافيكم على الموضوع بشكل مفصل. ايضا موضوع حقيقة كلش مؤلم. إذا كنت مهتم لأخبار العراق وآخر الأخبار الحصرية اللي تلقاها بالقناة، ما عليك أنه تشترك وتفعل جرس التنبيهات وتخلي الإشعارات على الكل حتى يوصلك أي شيء جديد، أخبار حصرية، أخبار تعرف الحقيقة من خلال القناة. ما عليك أنه فقط تشترك. نشوفكم بحلقة ثانية. أيضا أشكركم على كل الدعم اللي تقدموه القناة، ما بقى شيء ونوصل 500,000 مشترك. نشوفكم في فيديو ثاني، مع السلامة.